السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم قناة أثاث الثقة. خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية باز. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا وحبي الغرف النوم جبنا لكم اليوم chambre à coucher هايلة بزاف تحت اسم باكلافا plus. La chambre باكلافا plus راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث الثقة. خوتنا chambre هايلة بزاف مصنوعة كامل en bois rouge كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة الله يبارك، يعني غرفة عصرية فيها 3 portes coulissantes، يعني ثلاث ابواب منزلقه. محبي هذا ال style تاع les portes رانا وفرناه لكم في la chambre باكلافا plus. خوتنا الحاجة اللي تميز la chambre باكلافا هو هاد le motif، هاد le motif خوتنا اللي طبع la chambre تاعنا، حاجة الله يبارك راهي بال flammé. كذلك عندكم ال manteau خوتنا الله يبارك خوتنا، حاجة صحيحه، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك، والخدمة تاعها متينة بزاف، la solidité. خوتنا ما تنساوش بلي عند اثاث ثقة تلقاو la solidité، حاجة مهمة موجودة هنا بمحل اثاث ثقة. porte milieu بزاف شابه خوتنا، ال glissante تاعها هايلة بزاف. لكم سلام خويا لاباس. ال glissante تاعها هايلة بزاف خوتنا كيما راكم تشوفوا، تاع الترك، رايه تاع الترك، يعني ouverture facile. شوفوا كيفاش تلعب la porte خوتنا، la porte كيفاش راهي تلعب، يعني حاجة bien finie، حاجة الله يبارك. عندكم deux spots من فوق كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله خوتنا. والمرآة عاصية بزاف خوتنا، يعني صحيحه بزاف وراهي ب l'incision، حاجة ما شاء الله خوتنا، حاجة الله يبارك. ما نحكي لكمش على la finition تاع la chambre، دائما نقولها ونعاودها، les chambres تاع محل الثقة راهم كامل bien finis. قربت شو خويا عبدو وري لهم la finition، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. نروحوا للهيكل الداخلي تاع la chambre. قبل ما نروحوا للهيكل الداخلي نروحوا نحكوا لكم على هاد les poignées اللي راهو tendance خوتنا، هاد les poignées اللي راهو tendance هاد العام، حاجة الله يبارك. يعني اغلب الغرف اللي موجودة هنا راهي مصنوعة بهاد les poignées، حاجة الله يبارك. نفتحوا la chambre تاعنا، عندكم quatre étagères خوتنا كيما راكم تشوفوا على الجهة اليسرى، حاجة الله يبارك. نقول لكم خمسة طاجيرات، اربعة طاجيرات، يعني خمسة تفات، 1 2 3 4 5، يعني تلفت لك خير وبركة، حاجة الله يبارك. même les étagères راهم واسعين من الداخل، يعني حاجة ما شاء الله، la finition من الداخل ومن برا خوتنا، حاجة الله يبارك. en plus راهي بالالومنيوم، يعني حاجة مغلفه، حاجة propre، حاجة ما شاء الله. نروحوا للباب الوسطى خوتنا، عندكم تقسيم رائع، عندكم quatre étagères 1 2 3 4، وعندكم deux tiroirs من تحت خوتنا، deux tiroirs، حاجة الله يبارك، deux tiroirs secrets ما شاء الله. الان نروحوا للجهة اليسرى، toujours مع هاد les poignées خوتنا كيما قلت لكم اللي راهم tendance. عندكم étagère هنايا و espace pour la traîne هنا باش تحط الملابس تاعك، les costumes، les robes، يعني ترفد لك خير وبركة. خوتنا هذه هي la garde-robe تاع la chambre تاعنا، la chambre باكلافا plus. الان ننتقلوا ل le lit تاعها، le lit تاعها خوتنا اللي راه هنا capitonné بال gris، capitonnage تاعو anti-tache، اي tache غير ب lingette تنحى، يعني التقسيم تاع ال capitonnage راه مقسم بطريقة جميلة وجميلة جدا خوتنا، حاجة الله يبارك. le lit راهو كامل capitonné خوتنا، soit في les bandelets في les côtés ولا حتى في le petit dossier هنا راهو كامل capitonné، capitonnage كما قلنا لكم anti-tache، اي tache غير ب lingette تنحى، يعني حاجة ما شاء الله. الان ننتقلوا la table de nuit، la table de nuit خوتنا، عفوا عندكم applique هنايا، عندكم قاعدة زجاجيه خوتنا كيما راكم تشوفوا، وعندكم l'encadrement تاعها كامل en bois rouge، وعندكم trois ولا deux tiroirs خوتنا. شوفوا هاد ال tiroir كيفاش جاي incliné، جاي sifflé خوتنا كيما راكم تشوفوا، وعندكم tiroir كبير كيما راكم تشوفوا واسع من الداخل، السوق تاعو واسع بزاف خوتنا. الان ننتقلوا la coiffeuse تاعنا، la coiffeuse هايلة بزاف، جاية style L خوتنا كيما راه موضح امامكم في الصورة، حاجة الله يبارك، يعني خدمة top. ال miroir تاعها كيما toujours خوتنا ب l'incision، يعني خدمة ما شاء الله صحيحه بزاف خوتنا. l'encadrement تاع la coiffeuse تاعنا كامل en bois rouge. عندكم quatre tiroirs هنا على الجهة اليسرى و un seul tiroir على الجهة اليمنى خوتنا، كبير واسع يرفد أكبر عدد ممكن من الأشياء واللوازم. والقاعدة خوتنا toujours زجاجية كما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. هذه هي la chambre باكلافا plus خوتنا. اللي عجبته la chambre عليه غير يحجز. الارقام راهي ظاهره في الاطار الاحمر هنا خاوتنا. السعر تاع la chambre bac lavabo plus راهو 14 مليون 800، 14 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولايه. انت اذا عجبتك هاد la chambre ولا انت عجبتك هاد la chambre وحبيت تحجز، اتصل بينا ورانا في الخدمه. اثاث الثقة دائما في خدمتكم. سلام.